النهاردة معادنا مع سمكة اسمها جلو تترا. سمكة جميلة جدا، ألوانها متنوعة وكتير جدا، أكتر من 100 لون للسمكة دي. السمكة دي معدلة بشكل يخليها تنور كويس جدا في الإضاءة الجيدة. لو أنت عايز حوضك يبقى حوض زاهي وشكله جميل، السمكة دي هتضيف روح جميلة جدا للحوض بتاعك. السمكة دي مسالمة، بتقعد في الأحواض المزروعة والأحواض الغير مزروعة. السمكة دي محتاجة تكون درجة الحرارة اللي عايشة فيها بين 22 و 28. الحوض المناسب ليها أقل حاجة 40 لتر، والبي اتش بتاعها من 6.5 ل 7.5. يعني المية بتاعتها تكون وسط، لا هي حامضية ولا هي قلوية. السمك ده بيحب يعيش في مجموعات، يعني أقل حاجة تربيها 6 سمكات فما فوق، لأن بالطريقة دي السمكة بتحس بالأمان وبتبقى نشطة وحركتها طبيعية جدا في الحوض. طبعا السمكة دي لازم تركب لها إضاءة ليد، ومحتاج طبعا تحافظ على نظافة المية وتغير المية كل أسبوع من 25 ل 30% من الحوض كل أسبوع. وطبعا يكون عندك فلتر كويس عشان تحافظ على نظافة المية وصحة السمكة دي. طيب السمكة دي طبعا في تغذيتها بتتغذى على القشريات، على الديدان الحية، الديدان المجففة، على الأكل المجفف كله، العلف والحبيبات والفليكس والكلام ده كله. التغذية بتاعتها سهلة. المرحلة التانية ان انت لو حابب تفرخ السمكة دي محتاج شوية تركز على بعض الحاجات اللي هي محتاجاها في التفريخ، زي ان انت تحاول تعزل الذكور والإناث لمدة 10 أيام وتغذيهم غذاء بروتيني عالي. طبعا الفرق بين الذكر والأنثى، الأنثى دايما بيبقى بطنها كبيرة، بتلاحظ ان الأنثى بطنها كبيرة ودائرية من تحت، والذكر بيبقى رفيع وبطنه دايما رفيعة خالص. العزل بين الذكر والأنثى بيخلي إن الإناث تربي بيض وبطنها تكبر، والذكور بيخليهم أول ما يجتمعوا بالإناث يحصل عملية التفريخ وعملية تلقيح البيض بشكل أسرع بكتير. أنت محتاج تحضر حوض خاص بالتفريخ، يعني أنت مش هتعرف تفرخهم وهم موجودين في الحوض الطبيعي بتاعك، لأن هم هياكلوا البيض بتاعتهم وهياكلوا الفقس بتاعهم. عشان تحضر الحوض ده محتاج حوض صغير حوالي 20 لتر، وطبعا محتاج تفرخهم في الضلمة، لأن البيض بتاعهم بيبوظ بسبب الإضاءة، وهم بيعملوش عملية تزاوج بشكل كويس أثناء الإضاءة. فأنت محتاج الحوض ده يكون بدون إضاءة، ولما هتجمعهم مع بعض هتجمعهم في مصفى أو شيء فوق الحوض، بحيث البيض ينزل من المصفى دي تحت في المية اللي انت حاططها في الحوض. طبعا المية اللي انت حاططها في الحوض لازم تكون مية نظيفة جدا، وتكون مية الكيمياء بتاعتها والبي اتش بتاعها بين 6.5 و7.5. وتكون حاطط في الحوض ده شوية زرع علشان البيض ينزل عليه، عشان التزاوج يحصل بشكل طبيعي، زي الجافا موس. لو حتى عايز تحط اسفنجة سبونج، يعني مش شرط حاجة طبيعية، ممكن حاجة صناعية، لكن علشان البيض ينزل بعيد عن الأب والأم. طبعا في معظم الأحيان البيض بينزل في أول يوم، ومجرد ما البيض بينزل انت بتشيل الأب والأم أو الذكور والإناث. طبعا عملية التزاوج انت ممكن تعملها بالذكر وأنثى، ذكرين واثنين إناث، ذكرين وثلاث إناث، يعني ممكن تعمل مجموعة من السمك ده أثناء عملية التفريخ بتاعتك. وممكن تعمل لون واحد لو انت حابب الإنتاج يكون لون واحد، أو ألوان مختلفة والإنتاج هيجي لك ألوان مختلفة. بعد ما البيض ينزل انت بتشيل الأبهات والأمهات، ترجعهم للحوض الرئيسي، وتحط مثيلين بلو على الحوض اللي فيه البيوض، وتنتظر من 2 ل 3 أيام بالكتير هتلاقي الصغار طلعوا من البيض أو من البيوض. وده طبعا حسب درجة الحرارة، ودرجة الحرارة 28 العملية دي هتخلص معاك ممكن في 2 أو أقل. أول طبعا ما الصغار بيطلعوا ممكن أول 3 أيام قبل السباحة الحرة ما بياكلوش حاجة، لأن بيبقى ربنا رزقهم حاجة اسمها كيس المح هم بياكلوا منه. بعد كده انت بتحط لهم طعام مخصص للصغار، وده بيبقى طعام حيوانات مجهرية زي الانفيزوريا، وهنا في فيديوهات بتتكلم عن تحضير الانفيزوريا، أو محلول صفار البيض. صفار البيض اللي متدوب في مية وبيتحط يعني بكميات ضئيلة جدا عشان المية ما تتلوث. طبعا انت الحوض بتاع التفريخ بتكون مالي المية فيه نصه، مش ماليه كله، وكل يوم تزود شوية مية بحيث تنشط المية فيه. طبعا الكلام ده بعد الفأس عشان نسبة الأمونيا ما تعلاش في الحوض ده.
طبعا لو مشيت الخطوات دي صح، بعد أسبوعين هتشوف الزريعة بتتحرك وبتكبر واحدة واحدة قدامك، وساعتها هتبقى أنت رسميا أصبحت مربي جلو تترا محترف، وسعادتك هتكون كبيرة جدا. أشوفك في فيديو جاي على خير إن شاء الله، ومتنسوش اشتراك في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.